السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال. كي دايرين مع هاد البرد؟ الحمد لله. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم هاد الخبيزات او البريوش الرائعين، فيلا ننتقلوا الى المقادير ان شاء الله. فبسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. فكنبداو اول حاجه بالماء. كنديروا 2 كيسان ديال الماء يكون دافي، وملعقه ديال خميره الخبز اولا الخميره الفوريه، وكنمزجوهم. من بعد غنضيفوا نصف كأس ديال سنيده. غادي نحركو مزيان هاد الخليط باش يخمروا لينا دوك الخبيزات اولا البريوش. وما نساوش نضيفوا الملح حسب الاختيار، ونصف كأس ديال الزيت. فهنا ما غاديش نديرو حليب، الا عندكم الحليب ضيفوه، فانا هنا فضلت ما نضيفش الحليب. وهنا ضفنا بياض بيضه، وبطبيعه الحال كيس ديال فانيليا، سكر الفاني. كنبقاو نمزجوا الخليط باش يذوب داك السكر وداك الفاني جيدا. كنخليهم واحد شويه، ومن بعد غادي نضيفوا الدقيق. هنا الدقيق على حسب الخليط اللي غيخرج عندكم. هنا احنا ضفنا تقريبا 4 كؤوس ديال الدقيق. فهانتوما غادي تشوفوا العجين كيفاش خاصها تكون. من بعد غادي نضيفوا كيس ديال الخميره الكيميائيه. كنبداو نجمعوا العجين بطريقه سهله وسريعه. كتبقاو تضيفوا الدقيق على حسب، يعني غير تبان لكم العجين على هذا الشكل غادي تحبسوا. فكنستمروا كنجمعوا العجين جيدا. مره كنديروا شويه الزيت اولا الزبده. فكيف ما كتشوفوا العجين تتكون لينه ومجموعه مزيان. كنغطيوها حتى تخمر مده ساعه اولا نصف ساعه على حسب الجو. ها هي خمرت من بعد نصف ساعه. فدابا غادي نمروا ان شاء الله باش نشكلوا داك البريوش. فاخوتي وخواتاتي تنتمنىكم دائما تدعمونا بالضغط على زر الاعجاب والاشتراك، وما تنسوش دائما تكتبوا لنا تعليقاتكم زوينين، فراكم تتشجعونا بزاف على الاستمرار، وكتشجعونا اننا دائما نقدموا لكم شي حاجه زوينه. فشكرا لكم بزاف. هنا دائما كنوضعوا الدقيق فوق العجين وكنشكلوها. فالبريوش راكم عارفينه كيجي خفيف وهشيش، العجينه كتكون لينه جدا. ففي هذه المرحله غادي نبداو باش نقسموا العجين باش نوضعوهم على شكل بريوش اولا خبيزات صغيورين. فانتوما الا بغيتو البريوش يجي كبير فالعجينه كتكون بزاف، بغيتو البريوش يكون صغير فكتنقصوا من العجين. انا فقط كيف ما العاده كنعطيكم الطريقه والمقادير، وانتم لكم الاختيار باش تضيفوا او لا تنقصوا. فتنتمنى دائما هادشي اللي كنقدمه ينال الاعجاب ديالكم. فهنا خلينا البريوش واحد 2 دقائق، ومن بعد غادي نوضعوا الشوكولات على هذا الشكل. فراهم بريوش ساهل جدا واقتصادي تستحق التجربه. بالمقادير اللي عندكم والمواد اللي موجوده عندكم في الدار تقدروا توجدوا هذا البريوش بسهوله.
واكيد هاد البريوش ان شاء الله غادي نحتاجوه في رمضان. كنستمروا على هاد الشكل حتى نكملوا العجين اللي عندنا بطريقه سهله جدا. فنتمنى الطريقه تكون واضحه. فمن بعد ما غادي نكملوا هاد العجين اللي عندنا كامله، غادي نمروا دابا ونوضعوها في اللاطه. هاد المرحله غادي نخليوها تخمير لمده 15 دقيقه حتى يتضاعف الحجم ديالها. كيف ما كتشوفوا على هاد الشكل. ومن بعد ما غادي تخمر ان شاء الله غادي نديرو الصفار البيضاء ونزينوها بالزنجلان اولا السمسم. فالتزيين تيبقى على حسب الذوق. فقط كندهنوهم بصفار البيضاء وكنديروا ليهم زنجلان، ومن بعد غندخلوهم للفرن. هنا كيف ما كتشوفوا خوتي خواتاتي، ها هو البريوش ديالنا واجد. طاب لمدة نصف ساعة. ساهل جدا واللون ديالو رائع، تيجي اللون ذهبي. المذاق ولا اروع. فاللي ذاقوا غادي يحماق عليه. وشكرا لكم. كنتمنى هاد البريوش ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. وما تنساوش تشاركوا الوصفة مع الاحباب والاصدقاء. شكرا لكم بزاف. وهنا ماما الحبيبه الله يطول ليا في عمرها تتقدم لكم هاد البريوش، تتمنى لكم دائما الصحه والعافيه. ودائما لمسه ديال ماما كيف ما العاده. هاد البريوش عطاتو منظر رائع وزادتو في المذاق روعه. فشكرا لكم وتنتمنى لكم دائما الدعوات ديالكم مع الام ديالي والامهات ديالكم كاملين، الله يخليهم لكم إن شاء الله. إلى الفيديو القادم وإلى الوصفة القادمة إن شاء الله. كنتمنى يكون نال الإعجاب ديالكم. هنا كيف ما كتشوفوا الشكل رائع جدا. السلام عليكم وتهلاو في راسكم. شكرا.